انا لك كتب ربي راني باغي نبني. Je suis là، راني هنايا، بصح راك عارف شني باغي نبني. يا ودي ليك باغي نبنيها لك المستقبل تاعك ونبنيه لك. هيا مريقله سما. بصح انت فين تهلا فيا. وباينه هذه كيفاه. قال لك ال maçon يبغي يستقهوى بالكرواسون والمصروف خاصو. خاصك المصروف؟ ايه خصني. معليش ورا المشكل، خلصك قبل ما تخدم ما كاش كاع مشكل. صح. المهم غدوه ان شاء الله نبداو الخدمة. ما تبداش دروك؟ لا خلي غدوه ان شاء الله، ديرني تشوف الراي شريك. فات الحال صاي. هيا خلاص معليش ان شاء الله ان شاء الله. هيا السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك؟ ما كي رانيش كيفا كي راني هذه. ماشي قلت لي اليوم نجي نخدم؟ كنت جاي شدوني واحد صوالح. يا ودي خلي هذو الصوالح انا نفريهم لك وروح كملي الخدمة هنا في الدار. راك في سمانه تقول لي غد صوالح شدوني. يا ودي ما تقلقش، غدوه الا ما كانوش عندي صوالح نجي نكمل لك خدمتك. جبتك تخدم لي بتبني لي حيط، راك تبني لي في الاكاذيب ليا وعلاه. يا ودي ما تقلقش تقلب الزعاف لقلبك. غدوه الا ما كانوش عندي صوالح نجي نخدم لك. خلاص ما تخدمليش، نشوف maçon واحد اخر. غدوه نجي ندي الدراهم. يا ودي دراهمك راحوا. مش تعيط في هذا ال numéro. كوبا قاعد يقلق فيا انا، تسبني خدام عنده. لا تربحك.